السلام عليكم الغزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم la vidéo ديالي في اتم الصحة والعافيه. فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد العجينة ديال les quiches اللي كتجي زوينه، كتجي هشيشه بلا زبدة بلا حتى شي حاجه، غير بالزيت. و vraiment شحال ما خليناها في ال congélateur كتبقى هشيشه وزوينه بحال يلاه وجدتوها، بحال يلاه صوبتوها، ما فيها لا تماره لا حتى شي حاجه. باش ما نطولش عليكم ندوز نشوفوا العجينة ديال les quiches ديالنا. ولكن قبل ما ندوزو الوصفة ديالنا غدوزو تابوناو في la chaîne وتفعلوا الجرس باش دائما يبقى يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. المهم ندوزو دابا نشوفوا الوصفة ديالنا. بالنسبة للمقادير، عندي 6 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض الممتاز ديال الحلويات. كيف كتشوفوا خديت العبار بالكاس ديال العنبه. عندي كاس ديال الزيت نباتيه حتى هو بالكاس العنبه، كاس ديال الماء عادي من الروبيني، ما يكون لا دافي لا بارد لا حتى شي حاجه، يكون عادي من الروبيني. عندي هنايا 3 ديال البيضات، ضروري البيض كنغسلوه. غنديروا معلقه صغيرة ديال الملحه، معلقه صغيرة ديال السكر سنيده اولا السكر الخشن. انا هنايا درت جوج ضامات ديال بودره ديال الثوم، اللي عنده الثوم بودره ديال القرعة يدير معلقه صغيره. خمارة ديال الحلوى من وزن 8 غرام. ندوزو دابا لطريقه التحضير. اول حاجة هنا كيف كتشوفوا غنبدا بالبيض هو الاول. غندير البيض ديالي هنايا فاش نخلط العجينه. كنطربوا البيض شوية هو الاولاني، كنضيفوا سكر سنيده، كنضيف الزيت، كنضيف الكاس ديال الماء، كنضيف معلقه صغيرة ديال الملحة، وغنضيف الضامه بودره ديال الثوم. بالنسبة للمنسمات باش كتنسموا العجينة ديالكم، كتنسموها باش ما بغيتو، تقدروا تضيفوا الزعتر حتى هو، تقدروا تضيفوا العطريه ديال الحوت اولا العطريه ديال الدجاج اولا العطريه ديال الكفتة، يعني كيبقى لكم نتوما وشنو بغيتو تضيفوا باش تنسموا العجينة. حاولوا ما تكثروش الملحة لانه هاد الضامه ديال الثومه كتكون مالحة. كنخلطوا مزيان الزيت والماء، الثوم بودره اللي ضفنا، غادي نضيف الخماره ديالي ديال الحلوة ودابا غنبدا نضيف الدقيق بشوية بشوية. ضروري كيكون مغربل قبل، اولا اللي ما كنتوش مغربلينو كتغربلوه. انا غربلته قبل وغنبدا نخلط في العجينة ديالي. نضيف الكاس الثاني، الكاس الثالث حتى هو، الكاس الرابع، الكاس الخامس. صافي كنبدا ندخل الطحين مزيان في الخليط. ما تخافوش الا جاتكم العجينة قاصحة كتضيفوا شي شوية ديال الماء حتى كتجمع لكم وكتطلق وكتجي هي هذيك. ها نتوما انا مازال باقي ليا كاس هنايا، كنبدا نضيفو بشوية بشوية. هانتوما الا جاتكم العجينة شي شوية مطلوقه ضيفوا ليها شوية ديال الدقيق. غنزيد غير شوية جهد معلقه صغيرة حتى نشوف واش هي هذيك ولا نقدر نزيد عاوتاني. ما العجينة ما كتدلكش، تجمع ليكم غير تجمعوها صافي، ما كندلكوهاش صافي. كيف كتشوفوا كتجيكم العجينة هي هذيك. هانتوما كتجي قاصحة ما كتجي مطلوقه بزاف، كتجي بين وبين. Vraiment خاصها تكون بهاد la texture هادي. هادو هما les moules ديالي فاش غنطيب les fonds de quiche. عندي هنايا هادو الحجم ديالهم شي شوية متوسط، هادو الحجم ديالهم صغير، وهادو كيف كتشوفوا مربعين والحجم ديالهم حتى هما صغير. صراحة انا كتعجبني الحاجة الصغيره، كتجي حليلوه. المهم دابا عندي 10 من هاد المتوسطين و10 من هاد الصغار و10 من هاد المربعين. غنوريكم كيفاش غندخلوا فيهم العجينه. كناخذوا العجينة نكوروها على هذا الشكل هذا، كنديروا الحجم اللي غادي يكفينا في ال moule. كناخذوا كويره عاوتاني وكنديروها هنايا، كناخذوا كويره للحجم الكبير تنديروها هنايا. صافي كنزيدو شي شوية العجينه، كنبداو كنبركو بالصبعان ديال يدينا بجوج على هذا الشكل هذا، وكندوروا ال moule في نفس الوقت، وكنبركو كنعمرو الجوانب. هانتوما كيف كتشوفوا دغيا facilement كنصاوبوهم، ما كنحتاجو لا نسرحوا العجينة بالمدلك لا حتى شي حاجه. هانتوما العجينة اللي كنحسوا بها راها شايطه كنقصوها، كنعاودو نبركو حتى العجينة كتاخذ بلاصتها، كتاخذ القوام ديال ال moule ديالنا. هانتوما انا كنبرك، انا كنقاد في العجينه، يعني باش ما تجينيش جهة رقيقه وجهه غليظه، كنحاول نخلي الجوانب متساويين، يعني مقادين. نفس la quantité اللي كاينه في الجناب هي اللي كتكون الوسط. كنعاودو نبركو بهاد الصبيعات ديالنا. هانتوما غناخد moule ثاني، نضيف شي شوية ديال العجينه. هانتوما كيف كتشوفوا كنبقى نبرك وفي نفس الوقت كندور ال moule، كنبرك دائما في الجوانب هما الاولين كنقادهم، عاد كندوز للوسط كنقاد. كيف كتشوفوا دائما العجينة اللي كنحس بها شايطه كنحاول نقصها. هانتوما غناخذ المربع حتى هو نفس الشيء، غير هو المربع ضروري خاصني نقاد الجوانب مزيان، نبرك فيهم باش العجينة كتاخذ بلاصتها. الا بانت لكم العجينة قليله كتضيفوا العجينه، بانت لكم كثيرة كتنقصوها، ما تخافوش منها لانها دغيا هانتوما دغيا كتدخل مع بعضياتها. كنبرك بالنسبة للمربع كناخذ الصبعان ديالي بثلاثة وكنبرك فيه الجوانب مزيان مزيان باش العجينة كتاخذ بلاصتها وكيجيوني les fonds de quiche كيجيوني مقادين. هانتوما انه المربع ماشي بحال هذوك المدورين، مربع تيجي شي شوية صعيب. هانتوما كنحاول نبرك وعاد كنقاد الوسط. من بعد ما كملت les moules اللي عندي كاملين كيف كتشوفوا كنرجعوا للعجينه الاولانية اللي صوبنا في les moules. علاش؟ une fois كتبقى محطوطة كتنزل، كنعاودوا ندخلوها في الجوانب باش ما تبقاش نازله، كنقصوا العجينة اللي كتكون شايطه ما كنخليوهاش باش ما يجيوناش les fonds de quiche ديالنا غلاض بزاف. هانتوما دائما كنقصوا العجينة الا بانت لينا غليظة بزاف، وكنعاودوا نبركو في الجوانب. ملي كنبركو في الجوانب ضروري كنثقبوا العجينة باش ما كتنفخش لينا ملي كندخلوها للفران. كنقادوها هنايا الوسط، ما كنخليوش جهة رقيقه وجهه غليظة، وكنبداو نتكوها بالشوكة كيف. قلت لكم باش ما تنفخش لينا ملي ندخلوها للفران. هانتوما، انا ما كندير وسط منها لا روز لا حمص لا لوبيا لا حتى شي حاجه. الناس اللي كيخافوا العجينة تنفخ ليهم ملي كيدخلوها الفران كيديروا وسط منها لوبيا اولا الحمص. انا ما كنديرهمش، كنخليها غير هكذا بوحدها صافي حتى كطيب. هانتوما، دائما كيف قلت لكم كنقصوا الجوانب الا بانوا لينا غلاظ بزاف. وكنعاودوا ندخلوا العجينة مزيان في الجوانب باش ما كتبقاش نازله، حيت ملي كتبقى محطوطة واحد المدة كتنزل. هادشي صافي، كنعاودوا نبركو قبل ما ندخلوها الفران، كنقادوهم نتكوها بالشوكة وعاد ندخلوها الفران. هانتوما، ضروري كنتكو حتى الجوانب باش ما يتنفخوش. هنا كملت، غندخلوهم يطيبوا في الفران وما نخليوهمش يتحمروا، غير كيطيبوا كنحسوا بها العجينة طابت ونشفات من الماء صافي كنخرجوها، ما كنخليوهاش تحمر نهائيا. هذه اللاطه الثانية. بالنسبة للمربعات غنوريكم كيفاش كنقادو فيهم العجينة. كنبركو بالصبعان ديالنا بثلاثة بحال هكذا وكندوروا الجوانب بحال كنتكوها بالشوكة، يعني كنحاولوا نضغطوا شي شوية صافي وكنتكوهم حتى هما، كنتكو لهم الجوانب ضروري تقبوهم. هانتوما كيف كتشوفوا ما تنفخوش بزاف، غير شي شوية. une fois كيبانوا لكم نفخوا شوية حاولوا تبركوا عليهم، تخرجوهم تبركوا عليهم غير شوية بيديكم وتعاودوا ترجعوهم يطيبوا في الفران. بعد ما طابوا خرجتهم من الفران حتى بردوا. هانتوما كيجيو بحال هكذا، ما كنحمروهمش. هانتوما ما كيلصقوا حتى شي حاجة كيف كتشوفوا، كنجبدوهم facilement. هادو هما les quiches اللي وجدت معكم. شوفوا كيف كيجيو رائعين. شوفوا تبارك الله كيجيو غزالين. هانتوما غندير معكم هذه اللي محمرة، vraiment كيجيو هشاش. هانتوما بلا زبدة كيجيو هشاش، vraiment كيتفرتوا غير راسهم. هانتوما اما المذاق كيجيو لذاذ، vraiment كيجيو لذاذ. وكناخذوا un sachet de congélation وكنديروهم مجمد، ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. غتشوفوني غندير وحده فوق وحده، ما كيتلاصقوا ما والو، ما تخافوش، راه ما كيتلاصقوا ما كيتهرسوا ما كتوقع لهم حتى شي حاجة. كنخرجوا الهواء من ال sachet عاد كنسدوه صافي، كندخلوها ال congélateur بحال هكذا كيف كتشوف. كانت هذه هي العجينة اللي وجدت معكم، اولا les fonds de quiche اللي صراحة كتجي زوينة ساهله، ما كتاخذ معكم لا بزاف ديال الوقت ولا بزاف ديال الثمنه ولا بزاف ديال المقادير، وبلا زبدة بلا حتى شي حاجة. كتحضروها وكتخليوها في ال congélateur شحال ما وقت ما احتاجيتوها كتجبدوها وكتعمروها وكديروها في الفران، vraiment كتبقى هشيشه بحال يلاه وجدتوها. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، تهلاو ليا في راسكم. وصفه جديدة اولا شي جديدة. سلام.